مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. اليوم راح نسوي الهمبرجر. هنا عندي لحم كيلو شوية، هنا عندي بهار همبرجر وملح وثوم، هنا عندي صمونة أنا عفتها يقولون من الصبح للعصر على مود يبس، بس ما يفسد بعدها ما يخالف. الصمونة بالأخير أخلي منها شويونة على مود اللحم يطلع. وإذا لحمكم بيه دهن هواية يفضل إنه تخلون شوية منها ويا اللحم بالهرس على مود بالقلي الهمبرجر ما تصغر عندكم كلش، يبقى حجمها حلو ومو هواية، واحدة أعتقد للكيلو شوية كلش كافي. وأنا أخبط المواد كليتها وياهم اللي هي البهار والملح والثوم، أخبطهن كلهن ويا اللحم. ومرة ثانية طبعا هو مثروم، مرة ثانية أني هنا أثرمه بالماكينة، يتخابطون كلهم سوا وأعجنهم ونبدي نشكلهم الحجم اللي تريدوه. نسوي كمية ونخليها بالمجمدة تفيدنا، واحد يطلعها قبل يقلي ويخليها سووها لفات. فخليكم ويانا نبدي نثرم ونرجع. وهنا رجعت لكم اصدقائي ورا ما خلصنا، طلعت عندنا 14 وحدة، وهاي خليتها بين طبقات. لا تشوفون هذا السمك مالتها. جربوها وكتبوا لي بالتعليقات، ولا تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد، وإن شاء الله تعجبكم إذا جربتوها. وسهمكم العافية ومع السلامة.